الخطيب وحميد سعيد شريحه احمد العواج احمد التيسي سعد الرحمه سمير ولوفا اعضاء اللجنه والموظفين الساده حسن الاشقال هي مكي احمد عبد المنيع احمد العيساوي احمد العودي احمد بومنطار مصطفى الشويه. ننتقل الى النقطه الثالثه. انتقلت اللجنه الى مناقشه النقطة الثالثة المدرجة بجدول أعمال الدورة المتعلقة بتحويل بعض فصول ميزانية التسيير للسنة المالية 2013. في هذا الصدد أشار رئيس اللجنة بأن تحويل عملية تقنية توخى من الجماعة الاستفادة من اعتمادات بعض فصول الميزانية وتفعيلها كما هو الشأن بنسبة الفصل المتعلق بمصاريف النشاط الثقافي والفني ببالغ 400,000 درهم. وهذا تحويل هذا المبلغ إلى جمعية تضامن العمل الاجتماعي الموظف وعوائل الجماعات جاء تفعيل الاتفاقية المبرمجة بين المجلس البلدي وجمعية تضامن العمل الاجتماعي الموظف وعوائل الجماعات الحضرية في مدينة قصر الكبير والتي أقرها المجلس في دورته العالية لشهر أكتوبر 2011. وبخصوص الفصل المتعلق بإعانة ميزانية فريضة الحج أوضح رئيس اللجنة أن واقع صرف هذا الاعتماد لن يتحقق إلا بتحويله. وكما جرت العادة فإن المجلس بادر إلى تحويل الاعتماد المرصود بهذا الفصل لفائدة إعانات لجمعية الأعمال الاجتماعية للموظفين حتى يتمكن موظف الجماعة من تأدية مناسك الحج. وبعد فتح باب مناقشة السادة أعضاء اللجنة أشارت بعض السيدات المستشارين إلى أن المبلغ المرصود يبقى مبلغا قليلا لا سيما أن مصاريف الحج ترتفع من سنة إلى أخرى وتمت المطالبة بالزيادة في هذا الاعتماد. وبعد العرض والمناقشه اوصت اللجنه بتبني مشروع تحويل بعض فصول ميزانيه تسيير السنه الماليه 2013 على الشكل التالي. الفصل المحول من تعريف اعاده تاديه فريضه الحج بمبلغ 60,000 درهم. الفصل المحول اليه اعانه مقدمي جمعيات الاعمال الاجتماعيه للموظفين بمبلغ 60,000 درهم. الفصل المحول من تعريف مصاريف النشاط الثقافي والفني 400,000 درهم. الفصل المحول اليه جمعية تضامن للعمل الأعمال الاجتماعية للموظفين وعوائل الجماعات الحضرية الكبير 400,000 درهم. وشكرا سيدي. شكرا للكلمات السادة. كيتعلق الأمر أولا تحويل لفائدة جمعية الأعمال الاجتماعية فيما يتعلق بالموظفين اللي غادي يمشيو للحج هذه السنة إن شاء الله، وكذلك فيما يتعلق بتفعيل اتفاقية بصرف عليها داخل المجلس فيما يتعلق بالنشاط الثقافي والرياضي اللي من اجل تحويل الدعم للجمعيه اللي تقوم بالعمليه ديال المهرجان الثقافي والفني وجزء منه راه قامت فيه فيما يتعلق بحفل الختام تاع مجال المداخلات الصدقات. المصادقه على الاستدلال صدق المجلس بالاجماع على تحويل بعض فصول ميزانيه ديال التسيير. ونمر الى النقطه الرابعه متعلقه بتحويل بعض فصول ميزانيه ديال التجهيز. بسيط جدا اثناء الاعتماد المخصص لاقتناء آلية من الآليات اللي تم العنوان ديال الفصل بعنوان معين. الان كنبدلو فقط العنوان ديال الفصل فقط باش يتم الصرف ديال الاعتماد بناء على الاختيار ديال الآلية. وهذه الكلمات تستعمل جدا. كيتعلق الامر باقتناء كنا عندنا واحد الدوره اقتناء واحد الرابعه واحد نصيب باش يمكن قضيه ديال الاغراس فيما يتعلق بتشديد ديال الاشجار وغيره. في الاسم ديالها دارت واحد الاسم وهو خاص يدار الاسم اخر. الان فقط غادي نغيروا العنوان تغيير ديال العنوان فقط. إذا كان شي مداخلة تفضلوا السنة هذا ما كاينش المصادقة. إذا كان شي تساؤل شي حاجة المصادقة الإجماع السيدات والسادة الأعضاء صدقوا المجلس على تحويل بعض إعادة التخصيص بعض الفصول الجمعية للتجهيز. ونمر إلى النقطة الثالثة الخامسة في جدول الأمر في هذه الدورة. وقبل أن نمر في المناقشة بمعالي المجلس أحد أعضاء المجلس لترأس لجنة الدورة هذه الجلسة المتعلقة بحساب الإداري. طبعا السادة كاين مقترح على السادة كان كلشي موافق موافقين على الرئاسة ديال المجلس. تفضل.
مصاري دراسة الحساب الإداري للسنة المالية 2012. طبعا المدارسة تمت في لجنة في وقتها القانوني 10 أيام قبل انعقاد الدورة هذه. سأتفضل بتلاوة محضر اللجنة ثم سأعطي الكلمة للسيد الرئيس ثم سنستكمل المناقشة. محضر اجتماع اللجنة بمقتضى تخطيط الشؤون الاقتصادية والميزانية والمالية إذا بنفس التوقيت الذي سبق أن ذكرناه 18 فبراير 2013 وبنفس الحضور. تمت مدارسة الحساب الإداري. في بداية الاجتماع رحب رئيس اللجنة بالحاضرين وشكرهم على تلبيتهم الدعوة، واستمد أشغال اللجنة بدراسة النقطة الخامسة المدرجة في جدول أعمال الدورة المتعلقة بدراسة الحساب الإداري للسنة المالية 2012، حيث قدم عرضا ضمنه أهم الخلاصات المتعلقة بالوضعية المالية للجماعة في شقها المداخيل والمصاريف، والتي جاءت تختلف في هذه الخلاصات. في هذا التقرير عطينا الخلاصات الأساسية. الخلاصة الأولى: نسبة تحصيل عادلت 105% في الجانب المتعلق بالمداخيل الجماعية، حيث تمت الإشارة أن المبالغ المقبولة برسم سنة 2012 بلغت 76 مليون درهم، في حين تم تحصيل مبلغ 93 مليون و297,286 درهم، وهو يتضمن 16 مليون درهم كمساهمة في تلبية قطاع النظافة، ومبلغ 3,229,758.96 درهم مدفوع الجزء الثاني من الميزانية، يبقى مبلغ 73,363,443.90 درهم كمداخيل محصلة فعليا بنسبة التحصيل تجاوزت 100%. الخلاصة الثانية: استثمار جيد للمساهمات تحت إطار الوزارة الداخلية بخصوص تدبير نفايات الصدى، وهو ما مكن من الحصول على 16 مليون درهم كمساهمة في تدبير قطاع النظافة. وأضيف إلى مبلغ الضريبة عن القيمة المضافة برسم سنة 2012 ديالو 49,929,000 درهم، ليصل المنتوج الإجمالي إلى 65,929,000 درهم. الخلاصة الثالثة: ارتفاع مستمر للباقي استخلاصه، حيث أشار رئيس اللجنة أن المبالغ الباقية للاستخلاص بلغت هذه السنة 42,317,630.32 درهم بزيادة 3,976,004.77 درهم عن السنة الماضية. الخلاصة الرابعة: ضرورة مواصلة المجهودات المشكورة للمكتب المسير وللمصالح الجماعية المكلفة بالاستخلاص لمزيد من رفع المداخيل الجماعية، مبينا أن المكونات الأساسية للمداخيل الجماعية الشاملة على الضريبة على القيمة المضافة بنسبة إجمالية بلغت 68%، والمداخل الذاتية والمحولة بنسبة 30%، منها 9,773,110.67 درهم كمداخل محولة، 18,666,333.27 درهم كمداخل ذاتية. الخلاصة الخامسة: الوفاء بكافة الالتزامات المالية للجماعة. وفي هذا الإطار بين رئيس اللجنة أن نسبة صرف الميزانية بلغت نسبة 76% من مجموع الاعتمادات المفتوحة في الجزء الأول. هذه المصاريف هامشة الإدارة العامة بمبلغ 45,795,495.90 درهم بنسبة 49%، والباب المتعلق بالشؤون الاجتماعية بمبلغ 1,692,552.45 درهم بنسبة 2%، وبزيادة 19% عن الموسم المالي 2011، الشيء الذي يبين الأهمية التي يوليها المجلس للقطاع الاجتماعي بالمدينة. أما في باب الشؤون التقنية فبلغت المصاريف 9,457,968.62 درهم بنسبة 10.14%. الخلاصة السادسة: تحقيق فائض إجمالي مهم. رغم حجم كتلة المصاريف المرتفعة فقد تم تحقيق فائض إجمالي بلغ 30,478,185.89 درهم، يتضمن مبلغ 28,615,681.26 درهم المتعلق بالاعتمادات المرحلة برسم سنة 2012، وهي مرصودة لمجالات مختلفة كقطاع النظافة والطرقات والحدائق والدراسات وغيرها، ويبقى مبلغ 1,862,504.63 درهم كفائض حقيقي قابل للبرمجة برسم سنة 2013. الخلاصة السابعة: تحقيق نسبة مهمة من المشاريع المبرمجة بالجزء الثاني من الميزانية،
بخصوص اعتمادات الجزء الثاني من الميزانية، أوضح رئيس اللجنة أن مجموع الاعتمادات المحققة برسم سنة 2012 بلغ 75,313,939.32 درهم، منها 39,953,185.99 درهم كاعتمادات مؤكدات برسم نفس السنة همت 17 مشروعا بنسبة صرف وصلت 53%. ثم أعطى رئيس اللجنة الكلمة للسيد وكيل المداخل البلدية الذي قدم عرضا ضمن له التوضيحات الكافية حول مختلف الأرقام الواردة في وثيقة الحساب الإداري، مستدلا على ذلك بأرقام ونسب تخص كل باب على حدة، مشيرا إلى أن الجماعة لا زالت تجد صعوبة في الحد من حجم المبالغ الباقية للاستخلاص والتي يعد سبب ارتفاعها إلى الظروف الاقتصادية الصعبة، حيث أوضح أن المداخل المقررة برسم سنة 2012 قد بلغت 73 مليون درهم، وأن المداخل المحصلة بنفس السنة قد بلغت 73,368,443.99 درهم بنسبة تصل 105%، وذلك بعد خصم المبلغ المضاف إلى الضريبة على القيمة المضافة، وكذا مداخيل باقي الجزء الأول من الميزانية. كما أشار كذلك أن المبلغ المحصل قد جاء كالتالي: الرسوم محولة بمبلغ 9,773,810.67 بنسبة 13.32%، الرسوم الذاتية بمبلغ 13,633,333.29 بنسبة 18.63%، والضريبة على القيمة المضافة 49 مليون درهم و929,000 بنسبة 68.05%. ثم أعطى الكلمة للسيد رئيس قسم الحسابات الذي قدم مداخلة ضمنها الشروحات الوافية حول كيفية صرف ميزانية السنة المالية 2012 مستندا في عرضها على المعطيات والمؤقت ونسب كل فقرة وباب وقسم على حدة، مشيرا أن الجماعة خلال هذه السنة عملت على الوفاء بجميع التزاماتها تجاه المتعاملين معها، موضحا أن نسبة صرف الباب المتعلق بالإدارة العامة بلغت 49%، الباب المتعلق بالشؤون الاجتماعية 2%، الباب المتعلق بالشؤون التقنية 10%، ومذكرا بأن حجم الادخار العام لهذه السنة يناهز 80 مليون درهم، منها 14 مليون درهم في الحسابات الخصوصية و75 مليون درهم في الجزء الأول والثاني 65 مليون درهم بين الجزء الأول والثاني من الميزانية. وبعد فتح باب المناقشة للسادة أعضاء اللجنة، حيث أكدت مداخلات السادة الأعضاء أن وثيقة الحساب الإداري هي ترجمة لواقع صرف الميزانية خلال السنة المالية بما يلزمها من إجراءات على مستوى ترشيد النفقات وعقلانتها. كما تمت الإشارة في هذه المداخلات إلى ضرورة اتخاذ كافة التدابير التي من شأنها رفع من المداخيل الذاتية للجماعة، ومنها مواصلة الاستثمار في بنية تأتية الأسواق وفي تنظيمها وعلى قصير سوق الجملة. كما تم التطرق إلى ظاهرة انتشار استغلال الملك العام وخصوصا التجارة غير المهيكلة التي تفوت على الجماعة مداخيل مهمة ويستوجب تضافر جهود جميع المتدخلين. كما تمت الإشارة إلى ضرورة اعتماد التنسيق مع القرارات الجماعية من أجل رفع المداخيل المحولة، وبعد نقاش مستفيض تم خلاله إبراز الإكراهات التي تحول دون الحد من ظاهرة المبالغ الباقية للاستخلاص مع المطالبة بالتفكير في خلق موارد إضافية أخرى وتطويرها، فضلا عن التفكير في إلغاء المبالغ التي تأكدت استحالة استخلاصها. وبعد العرض والمناقشة أوصت اللجنة بتبني مشروع الحساب الإداري للسنة المالية 2012. أعطي الكلمة للسيد الرئيس فريز. كما جرت العادة في الحساب الإداري، يعني مجموعة الأرقام، مجموعة المعطيات متعلقة بالميزانية وبتطورها والاستثمار الذي عرفته الجماعة، وكذلك جميع المساعدات والدعم الذي تلقته الجماعة خلال هذه السنة. بالنسبة للميزانية، بالنسبة للجانب ديال المداخيل، الجانب ديال المداخيل فيه واحد المقارنة ما بين 2007 و 2012. الحجم ديال الميزانية، طبعا الميزانية في 2003-2004 كان الحجم ديالها فقط 35 مليون ديال الدرهم، في 2007 96 مليون درهم، يعني تقريبا 10 مليار. سنة 2012 الحجم الإجمالي ديال الميزانية، يعني لا جانب ديال التسيير ولا جانب ديال التجهيز، 193 مليون ديال الدرهم، تقريبا 19 مليار ونص. الجانب ديال التسيير، المداخل ديال التسيير هي 93 مليون درهم، 9 مليار. هذه المداخل ديال 9 مليار منين جات؟ الأول كاينه الضريبة على القيمة المضافة تاع الدولة 49 مليون درهم، وكذلك أموال المساعدة اللي هو جزء اللي كيتعطى في إطار برامج
برنامج ديال تطهير الصلب وتطهير السائل. برنامج ديال تطهير الصلب حط الجماعه عندها فيه تقريبا كان ديال 32 مليون درهم، عندها فيه 3 مليار و200. والتطهير السائل طبعا بحال الساعه الحديث الاول تحدث عن 15 مليار ديال السنتيم اللي غتعطى في قاعده عند البرنامج ديال تطهير السائل. عندنا 49 مليون درهم بالنسبه للضريبه على القيمه المضافه، 16 مليون ديال الدرهم كانت خصها تكون 23 مليون درهم، 7 مليون درهم عندنا الاوراق ديالها هي اللي غادي نحدثوا عليها في الاخير. المداخل الذاتيه للجماعه الذاتيه سواء يعني المداخل اللي كتدخل الجماعه بشكل مباشر او التي عن طريق تستخلص عن طريق من طرف الدوله 9 مليون ديال الدرهم، يعني تقريبا مليار سنتيم من المداخل التي تستخلص من طرف الدوله، من طرف القبضه، الضريبه الحضريه، ضريبه السيناء، وضريبه المهنه، ضريبه السكن الى غير 9 مليون ديال الدرهم. المداخل تستخلص من طرف الجامعه 17 مليون ديال الدرهم، يعني مقارنه بالسنوات اللي مضت، رغم انه بالنسبه للسنه اللي كنتكلموا عليها السنه اللي عرفت مجموعه ديال الاكراهات فيما يتعلق بالاستخلاص ديال الضرائب والرسوم نظرا للوضعيه الاجتماعيه اللي كانت عرفها البلاد. اذا بالنسبه لجانب المداخل ديال التجهيز، المداخل ديال التجهيز وصلت 75 مليون ديال الدرهم اللي هو رقم استثنائي، 44 مليون درهم سنه 2007، 37 مليون درهم سنه 2008، 50 مليون 2009، 60 مليون 2010، 58 مليون 2011، 75 مليون سنه 2012. فيها فروض 14 مليون ديال الدرهم، ضريبه على القيمه المضافه واعمال المساعده الثاني ديال الميزانيه يعني تقريبا 2 مليار. وكاين كذلك كاين برنامج ما كاين هنا في الشاشه، كاين تقريبا واحد البرنامج في اطار المبادره الوطنيه للتنميه البشريه جزء كذلك. اذا هذا هو الحجم ديال المداخل. الحجم كذلك مع نفس الامر اللي عرفته مستوى المداخل في التطور ديالها، كذلك نفس الامر ديال التطور، الوتيره ديال التطور ديال المصاريف. المصاريف اللي كانت في 2007 تقريبا 70 مليون درهم، 7 مليار، 6 ديال المليار في سنه 2008، سنه 2012 14 مليار. تعويضات ديال الموظفين 8 مليون درهم تقريبا 4 مليار، الاصل ديال الدين والفوائد 5 مليون ديال الدرهم، النفقات ديال التسيير 25 مليون درهم، مصاريف خاصه كيتعلق اساسا بقطاع النظافه 23 مليون درهم، يعني هذاك يعني كتقدير بالنسبه للسنه الجاريه. والنفقات ديال التسيير الذاتيه 25 مليون ديال الدرهم تقريبا 1 مليار و600 مليون. المصاريف ديال التجهيز لهذه السنه كذلك بلغت 47 تقريبا 5 مليار مصاريف ديال التجهيز اللي غادي نعرفوا البرامج ديالها فيما بعد. طبعا هذا اللي كنقولوا تصرف راه ماشي كامل تصرف، كاينه واحد مجموعه ديال الاعتمادات الماليه رغم انها من الناحيه المحاسبيه يعني تحتسب على انها تم الصرف ديالها، ولكن هي لم تصرف، وانما يعني الاطار القانوني كيعطينا الحق على انه بعض المصاريف اللي ما تمشي يعني الاستهلاك ديالها خلال سنه معينه يمكن ان ترحل الى السنه المقبله. تكلموا على وزن ديال المكتب 118 درهم، مواد البناء 110، المواد الحديديه 70000، دراسه التحاليل مليون ديال الدرهم، مواد ديال التلقيح مليون ديال 199,000، ماده الخضراء 13000، الصيانه ديال الطرقات 250 مليون تقريبا 300 مليون. كان ممكن هذا المبلغ ديال الطرقات ممكن يتم الالغاء ديالو ويولي الفائض بعد الاضافه هذا الشيء هذا. دفعات لفائده الشركات الخاصه 23 مليون ديال الدرهم، يعني كذلك اللي ما تمشي الصرف ديالها هذه باقا في الاعتمادات الماليه. والميزانيه ديال التجهيز اللي باقي فيها لحد الساعه 5 مليار دون الحديث على مجموعه البرامج اللي عم نتكلموا عليها، بمعنى انه حتى من ناحيه ديال سيوله الجماعه، من ناحيه الاموال داخل الجماعه، فلا زالت يعني الجماعه عندها الامكانيات في المجال ديال التجهيز بشكل خاص، مش كلا تسيير، ولكن في المجال ديال التجهيز بشكل خاص لا زالت الامكانيات يعني موجوده. بالنسبه للمشاريع اللي نتكلموا عليها في المجال الرياضي، يعني الان حنا في المرحله الاخيره بالنسبه للقاع المغطاه، ان يعني خلال شهر ابريل ان شاء الله المقبل سيتم الافتتاح ديال هذه القاعه بعد العمليات ديال القيام بجميع الصفقات الضروريه. دار الشباب ديال المعسكر هذاك 420 مليون
درهم. الان تقريبا النسبه ديال الانتاج وصلنا ل 85 حتى 90%. اللي باقي لنا تقريبا على حسب اللقاء اللي كان مؤخرا مع المقاول كان يعني بالنسبه للاشغال ستنتهي خلال 15 يوما او شهر على اكبر تقدير. تهيئه الملعب البلدي كانت في اطار اتفاقيه يعني اتفاقيه ولكن في اطار غير التوافق على الصفقات من طرف العماله ولا من طرف المجلس. حنا عندنا 6 مليون ديال الدرهم والعماله عندنا كذلك يعني 4 مليون او 5 مليون ديال الدرهم. غنشوفوا التوزيع ديال الصفقات شكون اللي غادي تقوم بالاشغال هنا او هنا ديال الدراسه تبسط عليه ديال الصفقات ديال الملعب المهندس. وجد مقترح الاول حنا بصدد الاتفاق عليه كاين اسباب ديال الملعب كذلك بالنسبه للفتره القادمه. عندي بعض الصور ديال الملعب المقترح ديال الملعب. بالنسبه للبرنامج ديال التأهيل الحضري، طبعا فيه بعض المشاريع اللي كانت ومازال مستمره، وفي كذلك يعني البرنامج اللي تم التطبيق ديالو هذه السنه فيما يتعلق بجانب ديال الطرقات. الشطر الاول 9 مليون ديال الدرهم اللي كيهم تقريبا 17 شارع، والشطر الثاني فيه 26 مليون ديال الدرهم اللي كيهم تقريبا 62 شارع ثاني هما غادي في طور الانجاز. تقريبا مول 62 باقي واحد الحدود ديال 5 أو 4 ديال الشوارع باش تتم التكمله ديال الصفقه، في حين انه بالنسبه للصفقه الاولى باقي واحد 2 أو 3 ديال الشوارع اللي باقي فيهم العمل مستمر. كاين تهيئات ديال الطرق غادي انتهت خلال السنه. تهيئه المناطق الخضراء في المدينه، شفت واحد المجموعه ديال الحدائق الان اللي يشتغل يعني عليها. حديقه السلام بالمنى مجموعه من الاحياء اللي عرفت بعض الحدائق ديال الاشغال بها. وكاين صفقه اخرى كذلك لانه الصفقه الاجماليه كانت تقدير 420 مليون، ولكن الصفقه فقط وصلت ب 330. باقي تقريبا 90 مليون اخرى نشوفوا بعض الاماكن الاخرى لاحداث يعني حدائق بها. تهيئه الناقصه الجيد فيها جزء ديال الاجزاء. الجزء الاول يتعلق بالتطهير السائل اللي تم التدخل فيه واحد المبلغ ديال 180 مليون، والجزء الثاني من الصفقه اللي كيتعلق بالبابي اوتوبلوكوم يعني بالاحجار المرصفه اللي رفعت الصفقه على واحد الشهر وما تمشي مع الجماعه قامت بالفسخ ديال العقده معاه وتم الاعلان الصفقه من جديد ورصات على مقاوله اخرى. الان هي في طور الانجاز ديالها، في طور المصادقه لهذا الاشغال من خلال شهر. هذه الاحياء الناقصه الجهيز هي الاحياء اللي هي نشيه نوعا ما، وملي غنجد واحد الاتفاقيه اخرى غنتكلم على هذه الاحياء كذلك. بالنسبه كذلك لتهيئه تلك الاحياء والازقه بالاحجار المرصفه، اضافه لهذه الصفقه اللي تكلمنا عليها اللي فيها 3 مليون ديال الدرهم، كاينه صفقه اخرى الان اللي درناها تقريبا 430 مليون سنتيم، كتهم كذلك التدخل في المدينه بالنسبه للاحجار المرصفه. عندنا جوج الصفقات، الصفقه الاولى ب 300 والصفقه الثانيه ب 430 مليون عتهم باقي المناطق ديال المدينه. والصفقه اخرى الان غادي نفتحوها ان شاء الله يوم 7 تتعلق بالتدخل في احدى الاحياء في طريق ربما تزيع الجهور والحمزه الى فيما يتعلق بتهيئه الاحياء كذلك بالاحياء العتيقه بالاحجار المرصفه اللي تكلمت عليها سابقا. اذا هذه واحد الصوره على التدخلات اللي وقعت بالنسبه للصفقه الاولى. هذا التدخل اللي بان فيها. هذا الشطر الاخضر هو الشطر اللي كيتعلق ب 17 شارع اللي كانت فيها الاشغال باقي تقريبا شي 2 شهور. وهذا ديال 67 في 62 كاين 67 تقريبا الاشغال واحد النسبه ديال 90%. باقي واحد عدد قليل ديال الشوارع اللي تم ان شاء الله الانجاز ديالها عام قريب، وتم يعني واحد الصفقه ديال الدراسات ديال واحد المجموعه ديال الاحياء ديال واحد المبلغ مالي باقي كذلك ديال 9 مليون 7 مليون ديال الدرهم 700 مليون كذلك عتم التسفيك ديال واحد المجموعه ديال الشوارع الاخرى اللي ما دخلها في الشطر الاول ولا في الشطر الثاني. هذه الاحياء اللي معنيه بالترصيف للطابلي الاشطر اللي عندنا كامله.
في بعض الاحياء اللي غتعرف تدخل خلال هذه السنه ان شاء الله. بالنسبه طبعا هي الخطوات اللي قلت عليها بالنسبه للصور بعض الحدائق اللي غيتم فيها الاشتغال اللي بدا فيها الاشتغال 8 نعم سي عبد الله سي كامل، وكاينه ديال البلديه قبل الشيخ نعم، وكاينه ديال المعسكر القديم كذلك، وكاين ديال المدينه حي السلام المدينه، كاينه ديال بن العباس، كاينه كذلك حي البراقات جردة البراقات حي السلام، وكاينه كذلك في مولاي رشيد. يعني المجموع جردة الملكي باستيزار مولاي رشيد ان شاء الله. بالنسبه كذلك كاين بعض التدخلات المبرمجه هي تسجيل صوت الجمله، لكن تم التجهيز ديالو يعني بالميزان، يعني بالميزان هذا، وكاينه كذلك سوق مغطى اللي انتهينا من الاشغال ديالو بالنسبه ديال 100%، وتم التسلم ديال هذا السوق. بناء سوق الحي فيه بعض الاشكالات حليناها، وغادي يتم كذلك الرفع عليه يعني العمل الاستسقاء قريبا. المقبره ديال الدراسيه 310 مليون كانوا كنشتغلوا على المقبره بالشكل اللي كاينه في بعض المدن خصوصا في المرتين، وكاينه بعض الاعتمادات الماليه المخصصه للمكتب الصحي الجامعي. بالنسبه كذلك المشاريع اللي كتهم تحسين الظروف ديال العمل داخل الجامعه، بالنسبه لتوسيع المقر الجامعه الشرط الاول والشرط الثاني تم الانتهاء منه خلال هذه السنه، وتم البدايه ديال الاشتغال في المقر ديال الجامعه الشرط الاول. في الشطر الثاني الان نحن بصدد يعني الاقتناء ديال ادوات المكاتب. بالنسبه للشطر الثالث 395 مليون موجوده اللي غادي يهم الشطر اللي باقي من الجامعه اللي هو يعني في الفصاد اللي هي يعني في الواجهه الاساسيه. تقريبا التكلفه ديال هذا المشروع ديال الشطر الثالث 800 مليون. الان احنا في الحديث مع وزاره الداخليه اللي مبدئيا اتفقنا في اللقاء الاخير مع السيد الوالي المدير العام، اتفقنا باش يتم واحد الدعم للشطر الثالث ديال الجامعه باش يتم الاستكمال ديالها بصفه نهائيه. اقتناء ادوات مكاتب الشطر الاول تم اقتناء خلال هذه السنه، وكاينه مبلغ ديال 85 مليون الشطر الثاني، اضافه لبعض يعني الصيد ديال الاناره اللي حنا بسبب اشتغال الاقتناء ديالها. طبعا المقر ديال الجامعه هذا هو الصوره ان شاء الله، الصوره النهائيه ديال مقر الجامعه من بعد انتهاء ان شاء الله من الشطر الثالث، الشطر الاول والشطر الثاني والشطر الثالث اللي غادي يكون نتمنى انه تبدا فيه الاشغال في شهر 5 في شهر 6 ان شاء الله. طبعا هذه الصوره ديال المقر ديال الجامعه. بالنسبه للبرنامج التاهيل الحضاري هذا طبعا العامله صاحبه المشروع كاين 3 مشاريع الان اساسيه. الطريق الدائريه اللي كتمشي من كفر العريش الى ولاد الحميد في الشطر الثاني، تقريبا 600 مليون مخصصه، ولكن استطاع مشات تدير اكثر. سيد عبد الله الان حنا كنشتغلوا كاملين مع العماله مع المجلس الاقليمي مع غيره باش يتم الانتهاء من هذه الساحه سيد عبد الله المفروض يتم التدشين ديالها. حنا كنبحثوا الان كيفاش العمليه ديال التسويق ديالها بالماء والكهرباء، وخصوصا بالنسبه لمرافق الانتماء دار الطالب ودار الطالبه ودار الشباب اللي كنشتغلوا عليها. كاينه كذلك الصفقه ديال طرق القرب اللي باقي فيها الاشكال، باقي ما انتهاش فيها تقريبا 10 مليون ديال الدرهم، والصفقه مشات لشي 7 مليون ديال الدرهم. بالنسبه لوكاله تنميه الاقاليم الشماليه، طبعا كان عندنا البرنامج الاول معها اللي انتهت منه، قرب بن العباس انتهت، ساعه مليئه انتهت، حديقه السلام انتهت، ملعب قرب بن العباس انتهى. هذا الشطر الاول اللي كان عندنا فيه 2 مليار اللي كان هو الحصه ديال مجلس جهه طنجه تطوان برنامج التاهيل الحضاري، واللي تم التحويل ديالو لوكاله الاقاليم الشماليه، وتم الانجاز ديال ديك الاشغال. الان كاين باقي شي مبلغ تقريبا فيه شي 600,000 درهم، شي 60 مليون ولا شي 65 غادي يتم الاشتغال بها على كل ديال الشبكه ديال العباس فيما يتعلق بالتشويه بالسيناليزاسيون. الان وقعنا الاتفاقيه الثانيه مع وكاله تنميه الاقاليم الشماليه. تصور الان اللي كاين بهذا الجزء، وطبعا هذه خصت 2 مليار 20 مليون ديال الدرهم لمدينه القصر الكبير، 20 مليون 20 مليون ديال الدرهم. المقترح الاول دابا الان كاين بالنسبه للمنتزه الطبيعي، اللي هو فيه 5 هكتار تقريبا، اللي تعطى وضع على الاشاره من قبل املاك الدوله
الى الجماعه. طبعا خاصنا له واحد 10 مليون ديال الدرهم باش يكون منتزه فيه ملاعب رياضيه متعدده، يكون واحد الفضاء يعني لممارسه ديك الرياضه، ويكون كذلك فيه يعني ديك العشب يعني الربيع والاشجار، يكون منتزه طبيعي السكينه يعني في واحد الحدود جيده. تجهيز المركز المتعدد الاستعمالات اللي كاينه بشويكه غادي يتم التجهيز ديالو بواحد المبلغ ديال 3 مليون ديال الدرهم، اللي غادي يكون فيه الاقتناء ديال واحد المجموعه ديال الاليات ديال داكشي ديال المهن ديال الطبخ ديال التكوين ديال التقطيع الى غير ذلك. المدينه العتيقه هذه وكاله المنتقى الشماليه كذلك تدخل فيما يتعلق بالشطر الثاني ديال سوق الحريق والطريق الى حدود سينما المنصور. بنفس الطريقه يتم التدخل خلال السنه المنصرمه خلال السنوات المنصرمه، وخصصنا في اطار الاتفاق الاولي 400 مليون ديال الدرهم. مركز التمويل الحرفي طبعا كاينه واحد النقطه يعني كيصار عليها السيد المدير ديال وكاله التنميه الاقاليم الشماليه، هو الرغبه في وجود واحد الدار قديمه في وسط المدينه القديمه اللي يقوم يعني بالتهيئ ديالها والاصلاح ديالها وتصبح مركز ديال التكوين الحرفي في وسط المدينه العتيقه. حنا كنبحثوا على هذا المكان هذا اللي نتمناو ان نلقاوها في اقرب فرصه ممكنه. طبعا كيف قال البرنامج الاخير هو برنامج المبادره الوطنيه للتنميه البشريه. برنامج المبادره الوطنيه للتنميه البشريه في شقين، جماعه كتخصص اموال وكذلك في اطار اتفاقيه مع العماله في اطار الاتفاق البرنامج اللي كيشرف عليه عام الاقليم كيتم التحويل ديال واحد المجموعه ديال الاموال للجماعه الحضريه. الان البرنامج اللي تسالى واللي غادي نبداو فيه كاينه بناء الطالب انتهت بها الاشغال بصفه ديال 100% الان فينا الاشتغال كما قلنا على الكليه ديال العمل فيها. بناء ديال دار الشباب انتهى الاشغال باقي فيها شي امور بسيطه جدا، حنا غادي يتم الانتهاء ديالها وخصصنا له في البرنامج ديال 2012 واحد المبلغ ديال 40 مليون باش يتم الانتهاء بصفه نهائيه. بناء دار الثقافه الشطر الاول انتهى والشطر الثاني تقريبا حنا في المراحل الاخيره ديال البناء ديال دار الثقافه. الان كاين التجهيز ديال القاعات الكراسي الى ذلك غادي تبدا في الاسابيع المقبله. مؤخرا خلال الاسبوعين المنصرمين تم كذلك الاعلان على الصفقه المتعلقه بتجهيز دار الثقافه بالبلاسونسور بالنسبه للمدينه الخاصه، وكذلك بالنسبه للصوتيات 195,000 درهم. مركز متعدد الاستعمالات هذا انتهت فيه الاشغال 3 مليون درهم. تهيئه ملعب تتمارس انتهت فيه الاشغال 177 مليون سنتيم، والان ضفنا واحد المبلغ اضافي باش يمكن كاينه بعض التدخلات اللي هي بسيطه جدا اللي نحاولوا ندخلوا فيها. دعم الجمعيات المخصص 170 مليون. مصباح بلدي الان عندنا خصم ديال الدراسات، وكاين الان نقصد على واحد المكتب اللي غادي نوجد الدراسات لمصباح بلدي في المعسكر القادم اللي فيه كذلك يتم العمليه ديال البناء ديال مركز استقبال 2 مليون ديال الدرهم. الان عند اشتغال خلال الاسابيع المقبله، وخصصنا في اطار البرنامج ديال 2012 مبلغ كذلك ديال 2 مليون ديال الدرهم لانهاء الاشغال يعني في هذا المناطق في هذا المكان ديال الاستقبال. طبعا كاينه تهيئه سيدي الخلوف الاشغال باقي فيها باقي المشكل ديال الباعه لمحيط التجمع، تهيئه حيدر المحليه للسلام، تهيئه عاصمه مدينه السلام، تهيئه مزور دار الدخان السقا عن فتحوها ان شاء الله قريبا. تهيئه المدينه العتيقه خصصنا كذلك في اطار المبادره الوطنيه للتنميه البشريه واحد العمليه نموذجيه من الله تعالى اننا نتوفوا فيها، وفيما يتعلق باستيراد الواجهات ديال بعض الاحياء داخل المدينه العتيقه خصصنا لها 150 مليون سنتيم. غتكون بالشراكه والتعاون مع الجمعيات والمجتمع المدني داخل المدينه العتيقه بعد ما يتم الانجاز ديال الدراسه وديال الشكل والمنهجيه ديال التدخل. تهيئه ملعب ديال جزيره مدن 3 مليون ديال الدرهم، وتهيئه ملاعب رياضيه 222 مليون. هذا سيدي عبد الله منهم إدارة الثقافة اللي الآن في المراحل النهائية كنتمناو على أنه هذه الندوة اللي تكلمنا عليها ديال مع مختلف مع الإسبان ولا الآن اللي ناقشناها، نتمناو على أنها تكون في إطار الثقافة يعني